السلام عليكم تلميذات وتلاميذ سنة تانية بكالوريا. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو غنحاولوا نديرو تتمة للدرس السابق اللي هو لي زوند لومينوز الموجات الضوئية. داكوغ. دونك في هذا الدرس ان شاء الله غنتعرفوا على مجموعة ديال الحويجات. دونك اول حاجة تعرفوا على شنو هي لا ريفراكسيون دي زوند لومينوز. داكوغ. غنتعرفوا على لو بريزم. داكوغ. وفي اخر بارتي غنتعرفوا على لا ديسبرسيون دو لا لوميير بلانش. داكوغ. دونك كوم رابيد ديال الدرس اللي داز نحاولوا نديروا واحد التذكير. دونك شنو كنا شفنا في الدرس اللي داز؟ كنا هضرنا على لا ديفراكسيون دي زوند لومينوز، ولا اول حاجه كنا تعرفنا على شنو هي اون زوند لومينوز. دونك قلنا بلي لي زوند لومينوز سون دي زوند électromagnétiques, d'accord, qui peuvent se propager même dans le vide, d'accord. Donc ne sont pas des ondes mécaniques, mais ce sont des ondes électromagnétiques, d'accord. قلنا بلي لي زوند لومينوز عندهم واحد لاسبي اونديلاتوار، يعني كيقدروا يتصرفوا كوم une onde, d'accord. Donc هادشي منين استنتجناه من l'expérience de l'interférence, d'accord. Donc قلنا بلي لي زوند lumineuses كيقدروا يتصرفوا comme une onde, d'accord. Très bien. Donc في هاد لا لوسون غنتعرفوا على شنو هو لو ريفراكسيون ولا ظاهرة الانكسار، d'accord. Donc, par définition, la réfraction, c'est le changement de la direction de la lumière lors de la traversée d'un milieu transparent vers un autre milieu transparent. Donc, كما كنعرفوا باللي لوند كتخضع لواحد المبدا اللي كيتسمى مبدا انتشار المستقيمي، داكوغ. باللي الضوء راه كيمشي وفق مسار مستقيمي، داكوغ. دونك هادشي فوقاش تيكون عندي ملي تنكون في لو ميم ميليو، مثلا ملي تنكون دون لير باغ اكزومبل. مي لورسكو جو شونج لو ميليو، يعني كنكون في واحد لو ميليو مثلا غنسميه لو ميليو 1، داكوغ، وكنولي في واحد الميليو 2، داكوغ. دونك هاد لا لوميير شنو تيوقع ليها؟ كيتوقع ليها الانكسار. دونك ملي تنقول انكسار يعني المسار ديالها كيتبدل، داكوغ. دونك ما كتبقاش غاديه وفق مسار مستقيم، مي كيوقع ليها لو شونجمون دو لا ديريكسيون. دونك هادشي شنو كنقصد بلا ريفراكسيون، داكوغ. تري بيان. دونك مثلا الا عطيناكم ليكزومبل دو دو ميليو، مثلا غنختار لو ميليو 1، مثلا لو ميليو 1 غنختارو هو باغ اكزومبل لير. هنا غنختار لو ميليو 2، مثلا ميليو 2 غنختارو هو لو، داكوغ. دونك هاد لا لوميير الا كتجي في هاد لو سونس هادي، داكوغ. دونك اي فوا كتوصل هاد لانترفاس اونتر لير اي لو، دونك شنو تيوقع ليها؟ كيوقع ليها لا ريفراكسيون، داكوغ. دونك تيوقع ليها لا ريفراكسيون، مزيان، داكوغ. دونك ملي تنهضر على لا ريفراكسيون كنهضر على لي لوا دو ديكارت. دونك شنو تيقول لي ديكارت؟ دونك كيعطيني دو لوا. دونك شنو هما لي لوا دو ديكارت؟ دونك ديكارت عنده دو لوا. دونك لي لوا دو ديكارت، داكوغ. دونك لي لوا دو ديكارت دونك عندنا جوج ديال لي لوا ولا جوج ديال القوانين. Donc première loi, le rayon réfracté et le rayon incidence et la normale à la surface réfractante sont dans un même plan, le plan d'incidence. Donc par exemple, maintenant on a deux milieux, le milieu 1 et le milieu 2. واحد الحاجة نسيت ما قلتهاش، بلي chaque milieu il est caractérisé par واحد l'indice de réfraction. مثلا ملي كنقول milieu راه عنده واحد l'indice de réfraction اللي كنسميه n، داكوغ. كل ميليو عنده واحد لانديس ريفراكسيون ديالو. مثلا لو عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون، اولير عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون حتى هو. دونك انا اون ابرون لو ميليو 1، دونك لانديس دو ريفراكسيون ديالو سميناه ان 1. بور لو ميليو 2 دونك لانديس دو ريفراكسيون ديالو سميناه ان 2، داكوغ.
دونك ملي كتكون واحد باغ اكزومبل عندي واحد لا لوميير جايه في هاد لو سونس، دونك قلنا توقع عليها لا ريفراكسيون. دونك شنو تيقول لي ديكارت؟ تيقول لك بلي هاد لو رايون انسيدون، دونك لو رايون انسيدون هو هذا، ولو رايون ريفراكتي هو هذا. دونك قال لك كينتميو لو ميم بلان، خصهم ينتميو لو ميم بلان، داكوغ. ميمكنش واحد يكون هكا واحد عمودي عليه يعني جاي جهتنا، داكوغ. دونك ديما كيكونوا بحال اللي مرسومين في بلان ديال الورقه، داكوغ. Donc, à ce qui concerne la première loi. Donc, pour la deuxième loi, la relation liant les indices de réfraction N1 et N2 de chacune du milieu et les angles incidents E1 et E2 s'écrit sous la forme. بمعنى شنو؟ مثلا عندي le milieu 1. Donc, le milieu 1 هو هذا. Donc نحاول نعاود نرسم هذا الشكل هذا. D'accord. Donc هذا هو لو رايون انسيدونت، داكوغ. دونك ديما شنو كنجي كندير؟ كنرسم واحد لا نورمال، دونك العمودي على هاد لو بلون هذا، داكوغ. دونك كنرسم العمودي، دونك واخا ماشي عمودي هذا، تري بيان. دونك من بعد شنو تيوقع؟ دونك يوقع لي قلنا يوقع لي لا ريفراكسيون تكون في هاد لو سونس، داكوغ. دونك هاد الزاويه هادي، دونك هاد لونغل هادي، دونك كنسميها لونغل دانسيدونس، هادي كتسمى l'angle d'incidence. Il y a de l'angle d'incidence, c'est l'angle entre le rayon incident et la normale. Donc كنسميها E1. وهذه كتسمى E2. donc هذه كنسميها l'angle de réfraction، زاوية الانكسار، داكوغ. donc bien sûr قلنا هذا لو ميليو 1 عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون ديالو اللي كيساوي 1، وهذا لو ميليو 2 عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون اللي كنسميه 2. دونك دابا ديكارت شنو تيقول لي؟ تيقول لي il y a une relation، دونك كاينه واحد العلاقه ما بين E1 و لو ميليو 1 و لانديس دو ريفراكسيون N1 وداك لونغل E2 و لانديس دو ريفراكسيون N2. دونك شنو هي هاد لا ريلاسيون؟ دونك هاد لا ريلاسيون هي N واحد دونك مضروبه في السينوس ديال E1 دونك ايكال لانديس دو ريفراكسيون دو ميليو 2 مضروبة في السينوس ديال لونغل دو ريفراكسيون. دونك هادي كتسمى لا ريلاسيون دو ديكارت ولا لا ريلاسيون دو ريفراكسيون، داكوغ. دونك N1 c'est l'indice de réfraction du milieu 1, N2 c'est l'indice de réfraction du milieu 2, E1 c'est l'angle d'incidence et E2 c'est l'angle de réfraction. donc عقلو مزيان على هاد لي مو، داكوغ. Donc, le rayon incident et le rayon réfracté sont situés de part et d'autre de la normale. Donc, il faut que donc, les angles sont définis entre les rayons lumineux et la normale. Donc, le milieu 1 est de temps plus réfractant que l'indice de réfraction est élevé. Donc, بمعنى شنو؟ كل ما تيكون هاد l'indice de réfraction كبير، donc هاد la réfraction هادي كتكون كبيرة بزاف، داكوغ. دونك هنا في لوكا باش توقع لي لا ريفراكسيون شنو خص يكون عندي؟ خص يكون عندي N2 كبيرة على N1، داكوغ. دونك هذا لا كونديسيون. دونك الا كانت N1 صغار من N2 ما توقعليش لا ريفراكسيون، داكوغ. دونك الا ما وقع لي ريفراكسيون توقع لي كنقولوا لا ريفليكسيون، داكوغ. دونك حنا نبقاو لا ريفراكسيون وديما غنختاروا لو ميليو 2، دونك خص تكون لانديس ديالو كبر من ديال لو ميليو 1. تري بيان. دونك دابا تعرفنا على شنو هو هاد لا ريفراكسيون. دونك دابا اون فا باسي نتعرفوا على شنو هو لو بريزم، داكوغ. سي كوا بريزم ولا كنسميه المنشور، داكوغ. Donc voilà la définition de le prisme. Donc un prisme d'indice 1 est un milieu transparent et homogène. Donc ملي تنقول شي حاجه transparent ça veut dire شفافه بحال الزاج. دونك الزاج هو شفاف، دونك ماشي يعني الى تيخلي لي الضوء يدوز من خلاله، داكوغ. et homogène. donc ملي تنقول homogène ça veut dire quoi؟ ça veut dire constitué par une seule matière. مثلا تكون غير من الزاج، ميمكنش يكون فيه الزاج وشي ماده واحده اخرى، دونك متيبقاش هوموجين. ليميتي بار دو بلان
non parallèle faisant un angle A. Donc, angle au sommet et qui se coupe suivant une droite qui est l'arête de prisme. Donc, هذا البريزم هذا هو الشكل ديالو. Donc, normalement كيتكون من الزاج. داكوغ. دونك عنده واحد القاعدة هنا وعنده دو بلان. داكوغ. دو بلان مزاج. مزيان. دونك حنا في هذا البريزم ما غنرسموش بحال هكا ولكن غنرسموه مثلا غناخدو غير واحد لافاس معين مثلا هاد لافاس هذا. داكوغ. دونك دابا شنو خصني نعرف هاد لو بريزم. دونك في هاد لو بريزم خصني نشد لي فورمول دو بريزم. دونك عندي 4 ديال لي غولاسيون. داكوغ. دونك 4 ديال لي غولاسيون. دونك نحاول نرسم هاد لو بريزم هذا. دونك نعاود نرسمو. نرسم العمودي على هاد البلون هذا. دونك هذا سي لا نورمال. دونك خص يكون زاوية قائمة. دونك حنا نديروها بالتقدير شوية. تقريبا فوالا. دونك نزيدو نرسم عاوتاني لا نورمال على الدوزيام فاس. هادشي بيان سور تقريبي. فوالا. دونك دابا غنرسم لو غايون ديالي. غنرسم لو غايون. دونك لو غايون غيجي في بروميير بلون. داكوغ. دونك هذا لو غايون انسيدونت على البروميير فاس. دونك اي فوا غيوصل لهنا دونك شنو غيوقع ليه؟ غتوقع ليه لا بروميير ريفراكسيون. داكوغ. بروميير ريفراكسيون في هاد البلون هذا. زيد نورمالمون اي فوا عاوتاني غيوصل لهنا شنو غتوقع ليه؟ غتوقع ليه لا دوزيام ريفراكسيون. انسي دو سويت. ومن بعد غيخرج من هنا. داكوغ. من بعد غيخرج من هنا. مزيان. دونك هنا شنو هي هاد لونغل هادي؟ دونك هاد لونغل هادي شنو هي؟ سي لونغل دانسيدونس سور بروميير فاس. دونك غنسميها اي. دونك لونغل دانسيدونس غنسميها اي ولا اي ان. دونك غنسميها اي. دونك غنسميها اي. دونك هنا سي كوا هاد لونغل هادي؟ سي لونغل دو ريفراكسيون. دونك هي ما بين لا نورمال وما بين لو رايون ريفراكتي سور البروميير فاس. دونك هادي غنسميها R. D'accord. هادي donc c'est l'angle d'incidence sur deuxième face. Donc غنسميها R prime. وهادي غنسميها I prime. ولا donc غنسميها I prime. C'est l'angle de réfraction sur le deuxième face. D'accord. مزيان. Donc هاد l'angle هادي كنا سميناها c'est l'angle. دونك شنو قلنا بلي هادي سي لونغل ا. عندي واحد لونغل وحده اخرى. دونك هي هاد لونغل ما بين لو رايون انسيدونت. دونك شنو غندير؟ غنشد هاد الانسيدونس هذا وغادي نطولو حتى لهنا. دونك لونغل هادي كنسميها لونغل دو ديفياسيون. دونك ما بين لو رايون انسيدونت يعني الزاوية ما بين هاد لو رايون انسيدونت سور بروميير فاس و هاد لو رايون ريفراكتي في لو دوزيام فاس. دونك هادي كنسميها لونغل دي. داكوغ. مزيان. دونك هنا لي غولاسيون دو بريزم لي فورمول دو بريزم. دونك عندنا 4. دونك لي فورمول دو بريزم دونك هما علاقات لي فورمول دو بريزم. دونك شنو هما العلاقات؟ دونك العلاقه الاولى هي هذيك اللي جبدناها بلا غولاسيون بروميير لوا دو ديكارت. دونك الا بغينا نطبقوا البروميير لوا دو ديكارت على هاد لافاس هذا. دونك هنا عندي واحد لو ميليو اللي لانديس ديالو ان. دونك هاد الموشور دونك عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون. دونك هنا عندي لير. دونك هنا عندي لير. دونك لير الميليو لانديس دو ريفراكسيون ديالو هو واحد. دونك الا بغينا نطبقوا لا غولاسيون دو ديكارت دونك شنو عندي؟ دونك شنو غنقولوا؟ ان ان ولا واحد في السينوس ديال اي ان كيساوي ان في السينوس ديال ار. دونك غنكتب دونك
واحد في السينوس ديال اي ان. عرفتي اش واحد؟ دونك حيت لو ميليو لو ميليو ان، دونك l'indice de réfraction ديالو سي ان. دونك sinus de i égale à n sinus de r. D'accord? Donc la même chose, donc on de la relation de Descartes pour la deuxième phase. Donc je n'aurai donc n le milieu, donc les n ديال الداخل fois الزاوية donc ولا l'angle d'incidence اللي هي r. donc شنو كتساوي donc هنا عندي l'air والزاوية سي i prime. donc بمعنى 1 fois sinus ديال i prime. d'accord? donc هاد les premières relations وهذه la deuxième relation. donc هادو جبدناهم la relation de Descartes. donc عندي واحد الزاوية بعدا عندي واحد la relation واحدة أخرى. donc c'est la relation entre le sommet et l'angle R et l'angle R'. donc شنو هي هاد la relation? donc on a A égale R plus R'. donc هذه la troisième relation. et la quatrième relation c'est la relation entre l'angle de déviation et les rayons d'incidence et le rayon de réfraction et l'angle A. donc شنو هي هاد la relation? donc D, donc الزاوية D هي هادي. donc شنو كتساوي؟ donc I plus I prime moins A. وهذه la quatrième relation. donc نتوما ماشي مطالبين ديروا لا ديمونستراسيون ديال هاد لي relation. donc حنا عطينا نقدروا نديروا لا ديمونستراسيون مي سي با لا بين. donc نقدر نشدهم بحال هكا مزيان. donc حنا تعرفنا شنو هو البريزم، عرفنا لي relation دو بريزم. d'accord مزيان. donc واحد الحاجه نسيت ما تقولهاش، la relation entre l'indice de réfraction شحال كيساوي. donc l'indice de réfraction normalement راه هو C sur V. C شنو هي C? c'est la vitesse de propagation de la lumière dans le vide. donc C c'est la vitesse de propagation dans le vide. وهاد V c'est la vitesse de propagation dans les milieux. يعني في واحد الميليو معين، مثلا كنت كنهضر مثلا على الزاج، دونك في كتكون سي لا فيتاس دو بروباغاسيون في الزاج. داكوغ دونك بيان سور هاد ان سي زون زونيتي ما عندوش الوحده. علاش؟ باسكو هنا عندي هادي سي فيتاس على فيتاس، دونك هذا سون زونيتي. داكوغ مزيان. دونك sans entrer dans les détails, donc غندوزو لاخر partie ديال هاد la leçon, c'est le phénomène de dispersion ou la diffraction. donc قلنا la réfraction c'est quoi? la réfraction قلنا le prisme dévie la radiation incidence. donc هادشي تعرفنا عليه. ملي كتكون عندي واحد la radiation جايه هنا، donc كتخرج في واحد autre sens، donc يتبدل la direction ديالها. les deux radiations incident et émergent ont la même longueur d'onde. بمعنى مثلا الا هنا فوقاش كنهضر، ملي كنهضر على اون لوميير مونوكروماتيك، ملي كنقول لوميير مونوكروماتيك يعني ديفيني بار واحد لا لونغور دوند معينه. داكوغ دونك الا كانت عندي هاد لا لونغور دوند مثلا الا خديت الاحمر، دونك اللون الاحمر عنده واحد لا لونغور دوند ديفيني. داكوغ دونك هنا غتبقى لي لا ميم لونغور دوند ما غتبدلش. داكوغ دونك الا تبدل لي لا لونغور دوند سافي دير راه ما يبقاش اللون الاحمر، دونك يولي شي لون واحد اخر. داكوغ مزيان. دونك لا ديسبيرسيون ديال لي لوميير بلونش، دونك شنو هو لا لوميير بلونش؟ الضوء الابيض هو اللون ديال الشمس باغ اكزومبل. donc dispersion de la lumière. donc شنو كنقصد بلا dispersion؟ c'est la décomposition de la lumière polychromatique en 6 différents composants monochromatiques. d'accord donc دابا ملي كندير هاد l'expérience هادي، مثلا غندير هاد l'expérience هادي اللي كنا تنهضروا عليها قبيله، دونك ديال لا ديفراكسيون، مي ما غنستعملوش اون لوميير مونوكروماتيك مثلا باغ اكزومبل لازر، مي غنستعملو شنو؟ غنستعملو لا لوميير بلونش، الضوء ديال الشمس. دونك غنجيب هاد البريزم هذا ونحطو قدام مثلا واحد الشعاع ديال الشمس. دونك كيسكو جو رومارك، دونك كنلاحظ بلي هنا راه تيخرجوا لي بلوس لي غادياسيون، بزاف ديال لي كولور، تيخرجوا لي بزاف ديال الالوان، مثلا الازرق،
تيخرج ليا الحمار خضار. دونك بزاف ديال الالوان ولا كيتسماو الوان الطيف بحال داكشي ديال قوس قزح. داكوغ. دونك قالك لو بريزم ديفيي اي ديكومبوز لا لوميير بلونش او لوميير كولوري دو روج او فيولي. داكوغ. يعني لو كولور اللي كنلاحظ كيمشيو لو روج حتى لو فيولي. دونك عندي لو روج لورانج الفير البلو اكسيتيرا. Donc, l'ensemble des couleurs constitue le spectre de la lumière blanche. Donc, taïf, d'accord? Donc, le spectre est continu du rouge au violet. D'accord? Donc, هادشي دابا باش نقدروا نفسروه. Donc, علاش ملي كتجيني la lumière blanche في هاد l'interface هنا, je remarque qu'il y a plusieurs couleurs. D'accord? Donc, هادشي نقدروا نفسروه بواحد la relation. Donc غنرجعوا la relation de Descartes. Donc الا بغينا نطبقوا la relation de Descartes هنا, donc شنو غتكون عندي؟ دونك هذا سيلير. داكوغ. وهنا ملي كنهضر على كل كولور, دونك كل كولور راه عندها واحد لانديس دو ريفراكسيون ديالها. مثلا ملي كنهضر على لو روج, دونك عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون ديالو. دون لو فير مثلا دو روج غنسميه ان روج, ولورانج مثلا ولا ناخذ لو فير. لو فير عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون ديالو مبدل. دونك فاش تيختلفوا في لانديس دو ريفراكسيون. دونك دابا الا بغينا نطبقوا لا ريلاسيون دو ديكارت. دونك بروميير انترفاس, دونك شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي دونك هنا سيلير. دونك 1 فوا لو سينوس دو اي 1. دونك كاملين عندهم لو ميم انغل دانسيدونس. دونك هاد لي كولور دونك كاملين عندهم هنا كيكون عندي ميم انغل دانسيدونس. دونك مثلا هنا شنو مثلا نعتبروا اللون, مثلا نعتبروا لو روج. دونك لو روج عنده واحد لانديس دو ريفراكسيون ديال دونك ان روج سينوس ديال ار غنسميه ار روج. داكوغ. مثلا الا هضرنا عاوتاني على الفيولي, مثلا 1 فوا سينوس دو اي ايغال ان ديال لو فيولي سينوس دو ار violet. D'accord? مزيان. دونك هنا الا بغيت مثلا الا بغيت لو سينوس دو ار روج, دونك شنو غتكون عندي؟ هي سينوس دو اي سور ان روج. الا بغيت لونغل دو ريفراكسيون بالنسبه للفيولي, دونك شنو غندير؟ سينوس دو ار فيولي. دونك شنو غتساوي؟ هي سينوس دو اي سور ان فيولي. دونك بارتير ديال هاد جوج لي ريلاسيون شنو غنقدر نستنتج؟ واش غتكون عندي ار واش غيكون عندهم لي ميم اونغل دو ريفراكسيون, يعني بمعنى واش غيخرجوا دقه واحده. دونك الا كانوا غيخرجوا دقه واحده سي في دير هاد لونغل دو ريفراكسيون غتكون بحال. مي هنا لا. دونك سينوس دو اي سي كونستانت, ولكن هنا لانديس دو ريفراكسيون راه مبدل. دونك بما انه عندي لانديس دو ريفراكسيون مبدل, دونك هاد ار روج ما غتكونش كتساوي ار فيولي. دونك غيكونوا ديفيرون. ولا بمعنى كل ما كيتزاد لي لانديس دو ريفراكسيون, كل ما كيكون لانديس دو ريفراكسيون كبير, دونك هنا راه كنقسم على شي حاجه. وكل ما كتكون ديك الحاجه كبيره, دونك لونغ دو ريفراكسيون غتكون صغيره. دونك بمعنى شكون هو اللي غتكون عنده لونغل دو ريفراكسيون كبيره؟ هو اللي عنده لانديس دو ريفراكسيون صغير. داكوغ. دونك مثلا هنا شنو كنلاحظ بلي هاد الفيولي كيديفيا بلو غران كو لو روج. داكوغ. مزيان. دونك باش نعرف شكون اللي كيديفيا اكثر, دونك il suffit انني نقارن لانديس دو ريفراكسيون. دونك هذاك اللي عنده لانديس دو ريفراكسيون صغير هو اللي كتكون عنده لونغ دو ديفياسيون كبير. دونك il dévie plus important que les autres. D'accord? Donc les radiations rouges est caractérisée par, donc ملي كنهضر مثلا نقول les radiations rouges, ça veut dire اللون الأحمر. Donc il est caractérisé par une longueur d'onde le plus élevée dans le visible. بمعنى هاد لو روج هو اللي عنده لاندا كبيرة, و l'indice de réfraction est plus faible. يعني لو روج هو ان روج هو صغير كاع. Donc la radiation rouge est donc la plus déviée. D'accord? دونك شي اللي قلنا, دونك كل ما كيكون عندي لانديس دو ريفراكسيون صغير كتكون لا ديفياسيون كبيره.
la moins déviée par rapport au rayon incidence commun. Donc l'angle de déviation de la radiation rouge est plus faible. مزيان. Donc هادشي اللي قلنا بالنسبه لا ديسبيرسيون. دونك لا ديسبيرسيون راه كتوقع غير لا لوميير بولوكروماتيك. مثلا الا خديت اللون احمر دونك راه غيخرج ليه هنا واحد احمر. دونك علاش دابا لا ديسبيرسيون تيوقع؟ باسكو لا لوميير بلونش في الاصل ديالها شنو هي؟ راه هي خليط من الالوان. داكوغ. غير ملي كندوزو في هاد لو بريزم بمعنى كل واحد تيبان الوجه الحقيقي ديالو. داكوغ. هنا كيكونوا خليط وهنا كيبان كل واحد بوحدو متفرق، متيبقاوش سو فورم دان ميلونج. دونك لا لوميير se diffracte alors la lumière est une onde. دونك هادشي اللي قلنا كخلاصة puisqu'il y a une diffraction, donc la lumière عندها واحد l'aspect ondulatoire. D'accord. Se propage dans le vide, alors la lumière est une onde électromagnétique. Donc بما أن هاد la lumière كتنتشر في الفراغ، donc c'est une onde électromagnétique, ne s'agit pas d'une onde mécanique. Se réfracte, phénomène de réfraction, alors la lumière est monochromatique ou polychromatique. Se disperse, donc le phénomène disperse, alors la lumière est polychromatique. Donc هادشي كخلاصة الدرس. دونك في هاد الدرس طرقنا للنقاط الأساسية دونك اللي خصنا نكونو عارفين. J'espère que la leçon تكون مفهومة et merci.